Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. À l'occasion le 1er novembre, جيتكم بهاد la recette على le thème d'Algérie. درت لكم des cupcakes بلي كولور نتاع العلم الجزائر. سي اون recette بزاف سهله افير، تقدروا ديروها باش تحتفلوا باول نوفمبر وما تديلكمش بزاف وقت للتحضير. المقادير juste après l'intro. Pour la pâte à cupcake نخلي لكم لو لين فوقه نتاع هاد لو غاتو. هذا كان باقي لي لي ريست اللي درت لكم به غاتو دو سيرفيل بور هالوين. نخلي لكم رابط الفوقه باش تشوفوا لا روسيت كامله، وغادي تسحقوا دي كيسات. انا اختاريتهم على حساب لي كولور تاع الجيري، الاحمر والاخضر، وهادو عندي دي باتوني فيهم العلم تاع الجزائر بور ديكوري لي كوبكيك تاعنا. وهادو سي اون ديكوراسيون اون بات ا سكر، شريتهم هكا واجدين نتاع الهلال والنجمه. تاني غادي نديروهم بور ديكوري نو كوبكيك. غادي تسحقوا كولورون روج ملون احمر بودره دو بريفيرونس اون بودر، وكولورون اخضر ملون اخضر نتاع غبره تاني دو بريفيرونس. وغادي تسحقوا 250 مليلتر نتاع كريمه سائله طازجه لا كريم فريش ليكيد. هنا عندي 125 غرام نتاع الماسكاربون و80 غرام تاع السكر غلاسي وزوج معالق كبار نتاع لافاني. والمقادير نخليهم لكم مكتوبين لتحت في لابار دانفو. دونك بور كومونسي غادي نبدا نطيب لا بات ا كوبكيك تاعي. عمروهم لي 3 كار. انا حطيت لي كيسات فوق لي مول نتاع سيليكون باش يشدوا لا فورم، وطيبوهم على 180 درجه لمده 15 دقيقه. لاستيس باش لا كريم شانتيي تطلع لكم غايه، لو بول و لو فوي اللي تخدموا به دخلوهم كونجيلاتور 15 دقيقه قبل ما تخدموا، ومن بعد حطوا في لو بول هذيك لا كريم فريش ليكيد، الماسكاربون، لا فاني وسكر غلاسي، وخلطوا في البيتران ولا بالباتور. بداو بفيتاس ناقصه فيتاس 1، ومن بعد قعدوا تطلعوا بشويه لمده 5 دقائق حتى تطلع لكم غايه لا شانتيي تاعكم. توجور تبدو تخلطوا بفيتاس ناقصه ومن بعد تقعدوا تطلعوا بوتي تاتي. وها ولا لو ريزولتا. شوفوا لا غاناش مونتي تاعنا كي جاتنا شابه وخفيفه. ومن بعد جيبوا دو بول، حطوا فيهم شويه هذيك لا غاناش مونتي باش نلونوهم. غادي نلونوا واحده بالغوش وواحده بالاخضر. قلت لكم اختاروا الملون اون بودر، ديجا يطلق خير و il modifie pas la texture نتاع لا كريم شانتيي، باسكو لو كان ديروا الملون ليكيد لو كولورون ليكيد غادي يخسر لكم لا شانتيي مونتي تاعكم. وهما لا كريم شانتيي تاعنا كولوري راهي وجدت. نروحوا نشوفوا الغاتو تاعنا اذا طاب. شوفوا كيفاش خرجوا شابين وطابوا غايه وطلعوا لنا بيان. غادي نكتب لكم كوميم المقادير تاع هاد لو غاتو لتحت في لابار دانفو، وإلا بغيتو تشوفوا لا ريسيت خليت لكم لو لين الفوق في البتي. سي لو ميم غاتو اللي درت لكم به لا سيرفيل دو زومبي. دونك كيما شفتوا يديمولاو فاسيلمون. خلوهم يبردوا دو كوتي. ودروك غادي نولي لكم اون استيس نتاع كيفاش ديروا لو بوشاج افيك بليزيور كولور ان ميم طون. دونك جيبوا ان فيلم اليمونتير، هذاك ورق غذائي ترانسبارون، وحطوا فيه لي 3 كولور هكا، فرشوهم ما تكتروش بزاف، ومن بعد غلقوا هكا اون بودان فولور فولي كيما راني ندير. يجوكم 3 كولور ان ميم طون. وبهاد لو بودان اون فا بوشي لي كوبكيك تاعنا. هي نورمالمون هاد لو بودان دخلوه في لا بوش ادوي وتخدموا به، سي بلو سامبل. بصح انا ما كانش عندي اون بوش ادوي كبيره، دونك درت ان سيستيم دي. قلعت هذيك لادوي ودخلتها اون فيت جوست في هذاك لو بودان وخدمت بها.
alors c'était compliqué. Franchement je vous conseille تروحوا تشروا une poche à douille soit هذيك تاع plastique jetable ou là une grande poche à douille professionnelle. C'est mieux, c'est plus pratique وتاني ما تعذبوش في الخدمة كيفي. شوفوا هذا le deuxième cupcake سييت glatt هذاك les trois couleurs بلا ما نخسرهم في la poche à douille en plastique. Ça a marché aussi. زدت كملت la méthode تاعي هكا. بصح c'était un peu galère parce qu'en fait la poche à douille en plastique تاعي جايه صغيره donc le boudin ما تخليش فيها. إلا نتوما حصلتو كيفي انا باسكو نسيت باش نشري لا بوش à douille en plastique تقدروا ديروا هاد لا ميثود تاعي. sinon je vous conseille vraiment تخدموا بلا بوش à douille, c'est plus simple, تسهلوا على روحكم. بعد ما درت لو بوشاج جبت هذاك الهلال والنجمه اون سكر هذيك لا ديكوراسيون اللي شيتها ديجا واجده حطيتها هكا في الوسط. حطيت جوست هلال واحد ونجمه. فرانشمون سي بو, جو تروف سا فريمون بو. وجبت هذوك لي بيك بالعلم تاع الجزائر ودخلتهم من الفوق. سي فريمون كيوت جو تروف. قولوا لي الراي تاعكم لتحت في لي كومونتير اسكو عجبوكم مي كوب كيك درابو d'Algérie. Et voilà, رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم la recette et que راح تسيوها. surtout ما تنساوش تخلوا لي un petit like, de vous abonner, partager la recette مع كاع الناس اللي تعرفوهم, activer la petite cloche باش تجيكم notification كل ما نبوبلي une nouvelle vidéo. روحوا تابوني sur mes réseaux sociaux Instagram, Facebook ou TikTok. je suis plus active على الانستغرام. قولوا لي وصفاتكم باغي نديرهم لتحت في التعليقات. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.